بسم الله الرحمن الرحيم. قبل كم سنة وكنا صغار، واحد من الخطباء، عفوا من الوكلاء العفان، رسل من منطقة إلى منطقة ثانية. طبعا طلبة العلم كلهم يشهدوا على هذه ويعرفوها، سألوا أي واحد تحبوه، أي واحد، تركوني أنا واسألوهم. رسل من منطقته إلى منطقة ثانية بإيد فلان، أن وزع على الطلبة بهذه الليستة أسمائهم، كل واحد 1000 ريال. قام عطاهم على 500. أنا كنت من ضمنهم طبعا. رحت إلى هذاك المرسل قلت له الله يجزاكم خير ما قصرت، وصلت الأمانة 500 ريال، الله يجزاك نفعتنا. قال شنو 500؟ قلت له هذا اللي وزعها. قال لا أنا عاطنا كذا. أنا كنت أدري طبعا. يطلعوا لك تالي منافقين يمشوا. طبعا هذا هلك.